والله مقالبك كلها سخيفة يا خوي، والله رديته بمقلب قوي. هذاك المقلب مرة اشتهر. أمي. أوسخ من كده مفيش. تدري يا حمودي، هذه الكوباية اللي ما انكسرت، أنا أعطيته كوباية ثانية، قلت له هذه هي، بنصور مقطع ثاني. حمودي تشك فيها وأنا أخوك الكبير. ارميها يا ابني، ما تنكسر. ارمي، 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 ارمي بسرعة، خلص السنابة بسرعة، ارمي. لا، لا ترمي، ها. ارمي هذه، هذا اللي ما ينكسر. شوف، ثلاث. أمي. حمودي امسك هذا الفنجان ما ينكسر. شوف فيه حديد، شوف حديد، امسك، ها، امسك. شفت؟ ما ينكسر. روح ورا، روح ورا. حمودي امسك، امسك، امسك.